السلام عليكم. علاش الجمهورية المغربية؟ الجمهورية المغربية هي الحل. تبين لنا بأن النظام ما بغاش يتغير، النظام أصر على أنه يكذب على الشعب ويدوز دستور ممنوع، وكما تنشوفو يعني كثر الظلم وكثر الاستبداد وكثر التهميش، وما كاين حتى شي حاجة ما غادا لقدام. كلشي داكشي كاع كامل اللي قالوا لنا الملك في 9 مارس كلها كانت مجرد مصطلحات لا محل لها من الإعراب. وبهذا نحن نطالب بجمهورية ديمقراطية تحترم هوية الشعب المغربي المسلم ودولة المؤسسات المستقلة، ماشي دولة اللي تتخذ الأوامر ديالها من واحد الشخص، دولة مؤسسات، وأن كل التنظيمات تتعمل باستقلالية، ما تتخذ الأوامر ديالها، ما تتفرض عليها حتى شي حاجة من أي جهة، وكله تيخدم باش نبنيو مغرب جديد، مجتمع إنساني، مجتمع يؤمن ويحترم بالاختلاف، وجمهورية مغربية تعترف بحقوق الإنسان كما هو متعارف عليه دوليا، ديمقراطية تناوب على السلطة، أن الحاكم تختار الشعب وتحاسب الشعب، ولا شاف الشعب ولا الشعب شاف بأن هذا الحاكم ما تيسيرش مزيان وما متحملش المسؤولية ديالو، تنحيدوه ونديرو حاكم آخر اللي غادي يخدم مصالح ديالنا. وأنا متأكد بأننا غادي نبنيو دستور ديمقراطي يصون كرامة الشعب المغربي، وتبقى دائما له الكلمة في تقرير مصيره ومصير أبنائه. وتحية الجمهورية المغربية.